شنو هاي الشبكة التعبانة؟ هسه قاعدين بالشميس على مود النت. ولك عندك هنا ابوي؟ شكو مكنك شكو يعني؟ كل يوم هاي السالفة؟ اي كل يوم. والله تعبتنا، هسه انا جاي من الشغل وتعبان وانت هنا قاعد مكنك. والله ماكو غيرك تعبنا ومردنا وطيح حظنا. ذولا ما خربوه غير اصدقاء السوء. ابوي انت ايش بيك ما تاخذ؟ والله ما حد خربني غيرك انت. ابوي انا اريد مصلحتك، انا ايش عندي غيرك؟ غير هذا تعبي وكله الك. لا مصلحتنا عيفها لك. شوف ذولا يتعاركون، اظن مسوين برنامج صدمة، خل نروح احمي عليهم. انت انسان فاشل وين راسك؟ والله ماكو غيرك انت فاشل. اقف اقف، خل اضم الموبايل. ليك بنتي لزمه لزمه. الله يجابك الله يجابك. شنو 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 نضحك عليه عباله برنامج الصدمة. انا حسين انا. اذا اعجبك الفيديو لا تنسى الاعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد.